السلام عليكم تلاميذ ثالثه اعدادي. مرحبا بكم في هذا الفيديو اللي غادي ندير فيه الفقره الاولى ديال الدرس ديال الجهاز العصبي. غنديروا واحد الخططه شامله للدرس، غادي نديروا ما غاديش ندخلوا في التفاصيل كلها ديال الدرس، فقط غادي نديروا خططه للدرس، يعني المختصر المفيد على بركه الله. لو سيستم نيرفو، الجهاز العصبي، ينقسم الى les centres nerveux et les nerfs. الأعصاب منها المراكز العصبية. المراكز العصبية، المراكز العصبية عندنا جوج ديال المراكز العصبية، l'encéphale et la moelle épinière. L'encéphale الدماغ، la moelle épinière النخاع الشوكي. Alors l'encéphale est composé de trois parties: le cerveau, le cervelet et le bulbe rachidien. المخ au cerveau، المخيخ، البصلة السيسائية، le bulbe rachidien. Et voilà, donc le système nerveux est composé de nerfs, les centres nerveux, المراكز العصبية. Les centres nerveux, on a deux: l'encéphale, la moelle épinière. L'encéphale composé de trois parties: le cerveau, le cervelet et le bulbe rachidien. On va dessiner ça. Vous avez le cerveau, le cervelet, le bulbe rachidien et la moelle épinière. Donc ça c'est le cerveau, le cervelet et le bulbe rachidien. Ici c'est la moelle épinière. Pour les nerfs، الأعصاب عندنا جوج ديال الأنواع ديال الأعصاب. كاين أعصاب اللي مرتبطة بالدماغ كنسميوها لي نير كرانيان، وكاين الأعصاب اللي مرتبطة بالنخاع الشوكي كنسميوهم لي نير راشيديان. On va dessiner ça. Donc vous avez des nerfs qui sont liés au cerveau, on va les appeler les nerfs crâniens, et vous avez les nerfs liés à la moelle épinière, كنسميوهم les nerfs rachidiens. Donc les nerfs مرتبطين بالمخ ولا بالمخيخ ولا بالنخاع الشوكي، يعني بالمراكز العصبية. الأعصاب تربط بين المراكز العصبية l'encéphale et la moelle épinière والأعضاء، إذا تربط الأعضاء بالمراكز العصبية. نشوفوا دابا لا سونسيبيليتي كونسيونت ولا الحساسية الشعورية اللي هي الفقرة الأولى ديال الدرس. لا سونسيبيليتي كونسيونت العربية الحساسية الشعورية. ما هي الحساسية الشعورية؟ الحساسية الشعورية هي القدرة على استقبال معلومات الوسط الخارجي من أجل التمكن من التواصل مع المحيط الخارجي. لأن استقبال معلومات الوسط الخارجي يتم باستعمال الحواس. ناخذ مثال، يعني لدينا على مستوى الأعضاء الحسية بحال العين، الأذن إلى آخره، هناك مستقبلات. المستقبلات un organe là les organes des sens. Au niveau des organes des sens, vous avez des récepteurs. La récepteur مستقبلات. هذه المستقبلات دورها هو استقبال، c'est réception des informations. اش تقول لي شنو هي هاد الانفورماسيون؟ لي زانفورماسيون بالنسبه مثلا للعين هي لا لوميير، بالنسبه للجلد لو توشي، مثلا الضغط، الالم، الحراره، البروده اكسيتيرا. بالنسبه للانف سي لي زودور، الروائح.
بالنسبة للسان، الأذواق إكسيتيرا. يعني كل عضو حسي مسؤول عن استقبال نوع من المعلومات في الوسط الخارجي. ناخذ مثال هنا، قلنا لي ريسيبتور الدور ديالهم هو لا ريسبسيون دي زانفورماسيون، استقبال المعلومات. Ces informations, on va les appeler un stimulus. Stimulus. La إهاجة. Supposons que vous avez par exemple un récepteur, par exemple ici, un récepteur. Prenons l'exemple d'IL, le corpuscule de Pacini. On va le dessiner comme ça. Les corpuscules de Pacini vont toujours recevoir un stimulus. Par exemple, le stimulus pour le récepteur de Pacini, c'est la pression. La pression. Lorsqu'on applique la pression à les récepteurs de Pacini, au niveau des récepteurs de Pacini, ils vont d'abord capter la pression et générer un influx nerveux. التقاط الإهاجة وتوليد رسالة عصبية. نقولوا لو ريسبتور الدور ديالو capter le stimulus et générer un message. هذا الميساج غنسميوه le message nerveux. Ce message nerveux غنسميوه un influx nerveux sensitif. رسالة عصبية حسية ولا سيالة عصبية حسية. سيالة عصبية حسية. يعني قلنا لو ريسبتور الدور ديالو هو التقاط الإهاجة، ثم توليد أو إنتاج رسالة عصبية. التقاط الإهاجة وتوليد رسالة عصبية. التقاط الإهاجة، يعني بعد ذلك هذه الرسالة العصبية تنتقل في هذا الاتجاه بواسطة خيوطات تسمى les fibres nerveuses. Fibres nerveuses sensitives. Donc, les fibres nerveuses sensitives غادي يوصلوا حتى لو سيرفو باش يوصلوا الرسالة حتى لو سيرفو، منطقة معينة في لو سيرفو. إذا هنايا عندنا هذه الرسالة تنطلق من المستقبل تصل إلى المخ بصفة عامة. إذا تصل إلى المخ في النهاية. يعني هذه الرسالة يتم نشوءها نتيجة وجود مهيج أو إهاجة. على مستوى المستقبل يتم التقاط الإهاجة ثم توليد رسالة عصبية سميناها الميساج نيرفو سونسيتيف. غنزيد هنا سونتريبيت يعني تنتقل من المستقبل من العضو الحسي إلى المركز العصبي اللي هو لو سيرفو. أعيد مرة أخرى، المستقبل يستقبل الإهاجة، يولد رسالة عصبية انفلو نيرفو سونسيتيف. تنتقل هذه الرسالة عبر الألياف العصبية الحسية لي فيبر نيرفوز سونسيتيف، ألياف عصبية حسية، وتصل إلى الدماغ، يعني بالخصوص تصل إلى المخ لو سيرفو. يعني تصل إلى المخ اللي هو المركز العصبي للحساسية الشعورية. نقولوا سي لو سونتر نيرفو دو لا سونسيبيليتي كونسيونت. لو سيرفو سونتر نيرفو دو لا سونسيبيليتي كونسيونت. فوالا، يعني هنايا هادو هما العناصر اللي كتدخل في الحساسية الشعورية لا سونسيبيليتي كونسيونت. إذا بشكل مختصر غادي نشوفوا ان اوتر شيما اللي غادي نجمعوا فيه هادشي اللي قلنا كله بشكل مقتضب ومختصر.
عندك هنا في البداية لو ريسبتور سنسيتيف، المستقبل الحسي. قلنا المستقبل الحسي دائما يوجد على مستوى الأعضاء الحسية اللي مسؤولة على الحواس الخمس. يعني المستقبلات ديال الضوء كاينة في العين، مستقبل ديال الصوت في الأذن، مستقبلات ديال حاسة اللمس كاينة في الجلد، مستقبلات ديال الأصوات في الأذن قلنا، كذلك ديال الروائح في الأنف إلى آخره. إذا الحواس الخمس، فهاد الأعضاء ديال الحواس، الأعضاء المسؤولة على الحواس كلها فيها مستقبلات تلتقط إهاجات دي ستيمولوس اللي كتكون قادمة من الوسط الخارجي. يلا نشوفو دابا لو ريسبتور الدور ديالو هو كابتي لو ستيمولوس، كابتي لو ستيمولوس التقاط الإهاجة، ثم جينيري ان انفلو ان ميساج نيرفو كنسميوه انفلو نيرفو سنسيتيف، انفلو نيرفو سنسيتيف، سيالة عصبية حسية. هاد الرسالة العصبية يتم نقلها بواسطة لي فيبر نيرفوز سنسيتيف، لي فيبر نيرفوز سنسيتيف. لي فيبر نيرفوز سنسيتيف كنسميوه سي ان كوندكتور موصل، كوندكتور سنسيتيف موصل حسي. Ce sont des conducteurs sensitifs. D'accord? Les fibres nerveuses sensitives, c'est un conducteur sensitif. La peau, par exemple, l'œil, la rétine, etc. Ce sont des récepteurs sensitifs. Et le troisième élément, vous avez le cerveau. Alors, le cerveau, c'est quoi? C'est le centre nerveux. Le centre nerveux, le مركز العصبي الحسي، le centre nerveux sensitif، المركز العصبي الحسي. بمعنى لو سيرفو هو اللي كيستقبل الرسائل اللي كتوصلو من المستقبلات اللي كاينه على مستوى الاعضاء الحسيه ديال الاذن اكسيتيرا. اذا غنشوفو دابا هاد العناصر بثلاثه. العنصر الاول هو المستقبل، الدور ديالو استقبال الاهاجه وتوليد رساله عصبيه سميناها سياله عصبيه حسيه. هذه السياله تنتقل عبر الالياف العصبيه الحسيه لي فيبر نيرفوز سنسيتيف اللي كتعتبر كوندكتور سنسيتيف موصل حسي، يعني كوندكتور موصل حسي. وفي الاخير لو سيرفو اللي هو الدور ديالو هو لو سونتر نيرفو سنسيتيف، المركز العصبي الحسي. دابا كيفاش كتوصل هاد الالياف العصبيه من المستقبلات لو سيرفو؟ اذا الالياف كتجمع مع بعضياتها وكتكون لنا واحد البنيه اللي كنسميوها ان نير ولا العصب. يعني الا رجعتي للدرس غتلقى الا درنا البنيه ديال العصب غتلقى بلي العصب فيه حزام لي فيسو ديال لي فيبر نيرفوز. يعني هاد النقط هادي كنمثل بها دي فيبر نيرفوز. منين جاو هاد لي فيبر نيرفوز؟ جايين من المستقبلات الموجوده على مستوى الاعضاء الحسيه. لان لي فيبر كيتجمعوا مع بعضياتهم وكيعطيونا العصب اللي فيه واحد العدد كبير من الحزام، وكل حزمه فيها واحد العدد كبير من لي فيبر نيرفوز سنسيتيف. اذا هاد لي فيبر كلها كتجمع وكتعطينا ان نير، لو نير. وبما ان هاد لو نير فيه لي فيبر نيرفوز سنسيتيف غنسميوه ان نير سنسيتيف، ان نير سنسيتيف، عصب حسي. اذا فهمتي دابا العمليه. على مستوى العين توجد بها عدد كبير من المستقبلات، كل مستقبل مرتبط بأون فيبر كما كتشوف هنا، كل مستقبل مرتبط بأون فيبر اللي كتنقل الرسائل في هذا الاتجاه. اذا هاد العدد الكبير من المستقبلات كلها كتنطلق منها الياف عصبيه دي فيبر نيرفوز، ولكن ماشي كل واحد كيمشي بوحدو، كيتجمعوا باش كيعطيونا اون ستركتور اللي كنسميوها لو نير، العصب. وبما ان فيه كلهم هادو مرتبطين بدا ريسبتور، اذا هاد الحزام كلها اللي كتكون في العصب كلها جايه من مستقبلات حسيه، وبالتالي هذا غنسميوه
عصب إلا رجعتي للدرس غادي تلقى بلي العصب فيه حزم، كل حزمة كيحيط بها واحد الغشاء اللي كنسميوه une enveloppe conjonctive. إذا قلنا لو سيرفو هو لو سونتر نيرفو سونزيتيف، المركز العصبي للحساسية الشعورية. نديرو ان بوتي شيما ديال لو سيرفو ونشوفو الأجزاء من لو سيرفو اللي كتحكم في كل حاسة. هاني لو سيرفو كنديرو واحد الرسم اللي هو بسيط هكا. دونك هنايا كيبين لينا النصف الأيسر ديال لو سيرفو. هنا عندنا واحد الشق كنسميوه سيون، ان سيون، سيون دو غولوندو، ماشي رونالدو، غولوندو. وكاين ان اوتر سيون اللي كنسميوه لو سيون دو سيلفيوس. يعني لو سيون دو سيلفيوس دايما تيكون من القدام في الامام جهه الجبهه. لو سيون دو غولوندو انا غلطت فيها، سيون دو غولوندو كيكون في الجانب. يعني هنا غادي نشوفو هنايا بلي هنا كاينه اون بوتيت زون، هنا اون اوتر زون، هنا اون اوتر، هنا اون اوتر également، هنا اون اوتر ici. يعني كيما كتشوف هنايا درت 5 ديال لي زون، كل وحده مسؤوله على واحد الحاسه معينه. اذا كما قلت لو سيرفو مقسم لعده اجزاء، كل جزء مسؤول على حاسه معينه. نشوفوا دابا هاد الاجزاء هذه. يعني عندك هنايا لاغ فيزوال، الباحه البصريه. اذا من خلال السميه ديالها تعرف منين كتستقبل الرسائل هذه، كتستقبل الرسائل اللي جايه من العين، يعني الباحه البصريه. هنا كاينه الباحه اللي كتستقبل من الانف، كنسميوها اغ ولا لاغ اولفاكتيف، باحة الشم. كاينه هنا لاغ كنسميوها لاغ دو لا سونسيبيليتي جينيرال، باحة الحساسية العامة وحاسة اللمس. اغ ولا لاغ دو لا سونسيبيليتي جينيرال، باحة الحساسية العامة جينيرال. ولا كنسميوها دو لا سونسيبيليتي تاكتيل، حاسة اللمس. إذن هذه الرسائل اللي كتجي من المستقبلات اللي كاينه في الجلد كلها كتوصل لهاد الباحة هذه. بطبيعة الحال كاينين جوج، كاين وحدة في النصف الأيمن وحدة في النصف الأيسر. اللي في النصف الأيسر في المخ كتستقبل الرسائل اللي جاية من النصف المعاكس من الجسم، يعني من النصف الأيمن من الجسم، والعكس اللي في النصف الأيمن من المخ كتستقبل الرسائل اللي جاية من النصف الأيسر من الجسم. هذا الشيء كينطبق على جميع هاد الباحات اللي كنسميوهم الباحات الحسية. عندك هنايا لاغ اوديتيف، باحة السمع. وعندك هنايا لاغ غوستاتيف، باحة الذوق، الباحة الذوقية. يعني هذا شفنا دابا الحواس الخمس، وكل حاسة عندها واحد الجزء من لو سيرفو من المخ اللي كيتحكم فيها، بمعنى اللي كيستقبل الرسائل اللي جايه من كل عضو. يعني باحة بصريه كتستقبل الرسائل اللي جايه من العين، اذا هذا النصف الايسر، هاد الباحة اللي كاينه في النصف الايسر غتستقبل الرسائل اللي جايه من العين اليمنى. هذه عاود ديال السمع غتستقبل الرسائل اللي جايه من الاذن اليمنى. نفس الشيء بالنسبه للاغ غوستاتيف، نفس الشيء بالنسبه للاغ اولفاكتيف. هذه لاغ دو لا سونسيبيليتي جينيرال، يعني تستقبل الرسائل القادمه من الجلد وهي اللي مسؤوله على حاسه اللمس. اذا هكا غادي نكونوا سالينا هاد بالنسبه للحساسيه الشعوريه، هي استقبال معلومات الوسط الخارجي كالاصوات، الروائح، حاسه اللمس، الضغط، الالم، بروده، حراره، ثم توليد رسائل عصبيه على مستوى المستقبلات، ارسالها الى المخ لو سيرفو عبر الالياف العصبيه الحسيه. ثم على مستوى المخ توجد اجزاء من المخ، كل جزء يتحكم في حاسه معينه، بمعنى هذا الجزء هذا كيستقبل الرسائل اللي جايه من الاعضاء كيحللها، يلفا لي زانتربريتي، باش كنعرفوا اشنو كنشوفوا ولا شنو كنسمعوا الى اخره، ولا شنو كنستعملوا في حاسه اللمس الى اخره. اذا هذا بالنسبه لا سونسيبيليتي كونسيونت
الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نشوفوا لا موتريسيتي فولونتير.